سلام خالتي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ السلام، انتي لاباس عليك؟ بخير؟ والحمد لله، الله يطول عمرك. كي دايرة مع الصحيحه؟ كي دايرة مع الوقت؟ واحنا خالتي نعدي ونسلكو. الحمد لله بنتي. شوفي فاطمة الزهراء، انا ما غاديش نطول عليك بنتي، باغاك في واحد الموضوع. واحد السيد باغي يتزوج، بغيت نزوجك ليه. بصحة خالتي، واش غنقول لك؟ الله يكبر بك ويعطيك الخير. بنتي والله دابا، ولكن واحد الحاجه، هاد السيد راه عمى. عمى، ما كيشوفش؟ اه، ما كيشوفش بنتي. واش غنقول لك خالتي، يكون خير، خليني نفكر ونرد عليك. صافي بنتي صافي. انت انا خليت لك الفكره، وانت يا مني تفكري قولي لي، صافي؟ ان شاء الله خالتي، الله يحفظك، عارفك ما ناسيانيش. يلا بنتي، الله يكمل عليك، وراني باغاك بنتي مع راني عارفه الموضوع ديالك وعارفه مشاكلك، هذا الشيء علاش بغيت ندير معاك هذا. امين امين حبيبتي. واش الا انت غتبقاي تشرطي بغيتي كبرتي وما تزوجتي ما درتي وليدات، ايوا اذا جاك في رزقك قولي بسم الله، ما العمى ما يتزوجش، ونتوكل على الله ونقول بسم الله. وليدي خالد. اه مهمتي. واقيلا غيسهلك الله في واحد بنت الناس. ها؟ غيسهلك الله في واحد بنت الناس. ها ودي مهمتي، فين هي هذه اللي غتشوف فيا انايا؟ مالك؟ ومهمتي ما عقلوش عليا حتى اللي كانوا معايا ملي كنت بعينيا وبخير وعلى خير. حيت ما كنتيش كتعرف الناس المقودين وبنات الاصل. مهمتي راه الدنيا واعره. شوف دابا انا دويت مع خالتك فاطمه، راه قالت لي كاينه واحد بنت الناس عيتيمه، ما عندها حد، ما عندها حتى شي واحد، واخا وليدي راه المهم كبر منك في السن. وي باش عرفتيها غتبغيني يا امي وغتقبل وما غتلقى عليا؟ واحد صغير وزوين بحالك. انا بحال هكا عمى. شوف خليها عليا انا، حنا غادي نقولها لهادي، ناكد على فاطمة وغتدوي معاها، واللي فيها الخير الله ياتي بها. ايوا واش غنقول لك امي، انا هادشي قطعت منه لياس. ما تقطعش ملي مشاو لياس. ليا عويناتي شوف. وكاع الناس اللي كانوا معايا نساوني، صافي المهم مبقيت باغي والو انا. شوف وليدي الله يرضي عليك، دير تاكلك في الله وربي ما غادي كاع يخيبنا. حنا غنشوفوا هاد بنت الناس، لا ما كانت هادي نشوفوا وحده اخرى، ما نقطعوش لياس. واخا امي، واش غنقول لك، ما نخسرش لك خاطرك. الله يرضي عليك اللي بغيتي وليدي. ديريها امي. انا بغيت غنشوف وليداتك وليدي. ان شاء وحنا الله. راه حنا غنتقاتل معاك حتى وكان الحمد لله العملية تنجح. وان شاء الله امي يمشي الا بغى لي الله إن رجع شاء لي الله. الشوف. غادي ان شاء الله غيرجع. يرجع لك الشوف، وغادي ان شاء الله يكون كل شيء بخير وعلى خير. ان شاء الله باذن الله. وانا نوض امي يمشي شوية، حيت انايا مليت في هاد البلاصة بارك فيها. نوض وليدي نوض. عارف انا هو راسك. نوض هانا وليدي هانا، سير تيجي خوك ونطلبو يخرجك شوية، واخا؟ يلا نوض حبيبي نوض، غير بشوية بشوية وليدي بشوية. يا ربي تيستفاد بنت الناس، انا حلمت بيها وكنشوفها وافقت والله الاعلم. مش غنفهم حاجة وحده انايا، مالك كتجي معبسه وما عجبكش الحال؟ شنو كاين؟ ما في اخبارك والو تاني؟ هذيك امك مالاش على فيها العافية من جهة خالد؟ بغيت نفهم. بلاتي، خالد لاش علات فيها العافية من جهته؟ راه ولدها، يعني اشنو كاين؟ شرحي لي انا نفهم. مروان قالت كنونو كحل عيونو بغات تزوجو، ياك هو عمى؟ صافي خليه، اش بغا يدير بشي زواج؟ يا لا عمى لا حنا نديروه في شي قرعه ونسدو عليه، وعمى راه من حقه يتزوج ويدير وليدات. الله يا ربي الله. الناس راه ما عندهمش رجلين وتزوجوا وداروا الولاد، عساك هو راه ربي ما عطاش البصر، اش غنديروا ليه؟ انت دائما الرجالة تابعين عيالاتهم الا تا دابا الا تزوج اش من ربع عندنا؟ غيجيب المراة هي غتجلس معانا، غتولي منكده علينا، غيدير وليد ولا بنيه يولي وارث معانا. اللهم خليه بوحده، حنا من مصلحتنا يا الهبيل ما يجيبش علينا ديك المراة تولي تقريه بفلوسه بكلشي، دابا راه كيحن علينا تا مالك. وامانه التفكير عندك غلط. شي خويا خالد الا بغى يتزوج راه غادي يتزوج، سوا بغينا ولا كرهنا، وهذا المفهوم ديال الوارث وحقه ما يبقاش يعطينا، دير اخو زعبلات معمره بها دماغك. مروان خالد كان زهواني شحال هادي، دابا من مرض وتقسمت عليه الله ما بقى كيجبد الزواج، امو اللي كتحرشو، امو اللي باغا يدير هادشي. ورا الوالدة بغات تزوجو باش يتسر، ما يبقاش غير زايد فيه. مالو مفضوح. يلا. كتقول لي كيخرج مع هادي وخرج مع هادي. هذاك الشيء كان قبل ما توقع لي الواقعة، من نهار مرة دخل سوق راسو. لا لا، واش عمرك الشيخ كتنزاز الكتف؟ شي واخا يكون عمى، راه وحده تجي عنده بالطوموبيل وهبط عندها وتديه وتسالي وتجيبو حتى للدار، خصو يكون بفلوسو. الله يهديك امانات. الله يهديك انت، سبحان الله، انا القراية اللي كنقراها كاع ما كتقراها انت. صافي لا، انا غادي نهضر مع الوالدة نقول لها خالد خليه ماشي دابا، صافي هادشي اللي باغا. حتى راه توصل لهضرتي. وامانه انا كنحاول ندير لك الخاطر وندير امي الخاطر وندير خويا الخاطر، ما فهمتش انا غتقردوني على اربعة. حياتي كاملة وانا نتكدد مع واحد اصلا كاع ما نسوق. ياك؟ لا انا ما مسوقش، وسري انا اللي جي كنتعاود انا وياك. روان. نعم الوالدة. اجي جي تسخر ليا. الله بنتي، فين بغيت نسخر لك؟ سخر لي ال pharmacien. وقبل ما نسخر لك بعد الصيدلية بغيت نهضر معاك. فاش شاني؟ في موضوع خالد، سمعتك بغيتي تتزوجي ما تزوجي. ايوا فين كاين المشكل؟ لا راه كاين المشكل الوالدة. او واش غادي يتزوج غادي يتقل علينا هنا ومراته في الدار؟ لا ما خلي الوضع باقي عليه الحال، السيد دابا راه مرض ما بقاش عاود كيفاش يتقل علينا في الدار؟ كيفاش يتقل علينا؟ لا ما فهمتينيش، اما بغيت نقول لك زعما السيد يعني باقي الله مسكين عمى وما كيشوفش، وبزاف د الحوايج غيوقعوا ليه في الدار ولا مشى تزوج، يعني باقي ما غادي يتادابطاش مع الزواج. خلي السيد عاد خرج سوق راسك وخليني مني ليه، سمعتيني؟ خرج سوقه، انا عارفه شنو كندير مع ولدي. ولكن دابا ها انت زوجتي، اييه هي من بعد شنو غيوقع؟ كيفاش شنو غادي يوقع؟ مالو راه عايش، ما غيجي عالي على شي واحد، ما غيتسنى تصرف عليه لا انت ولا انا معاك. راه الحمد لله راه بخلصو، راه كيشد خلصو، راه بحوانتو. غنديرو ولا لا؟ ايوا صافي. شكون هي اللي غتقبل عليه؟ حنا غنشوفو ديك الساعة، غنديرو جهدنا والكمال على الله. وبلا ما تحطي راسك في شي حاجة ما هياش، راه وحده ما غتوافق عليه. خليني اي وحده غتسمع الفلوس غتبغي، ولكن غادي تقول لها راه عمى وما كيشوفش، وغتقول لك خالتي سمحي لي، وكيفاش غادي نتعايش معاه، وكيفاش غادي نبدا نخرج انا وياه وندخل انا وياه. حتى مني ما نلقاوش، وديك الساعة يحل المدبره حكيم، ماشي مشكل. خلينا دابا. واش غنقول لك الوالدة، اللي بان لك ديري، اللي بالك ديري. انا غير كنصيحه مني باقي شوية الحال. باقي الحال؟ مالو وليدي؟ باقي لا عنده 16 عام ولا عنده 20 عام، ولا تبارك الله الثلاثينات راه وصلهم. اش بقى؟ اولي انت صغر منه تزوجتي، هو باقي عليه الحال. وانا الوالد راه قاد على المسؤولية، وانت هو قاد على المسؤولية اكثر منك. اخرج من هاد الشبوقات وخليني مني لي، انا عارفه اش كندير. نوض في الثلاجة. ما قلتي. يلا جيب لي بسطامي وسير جيب لي الدوم ال pharmacien ديالي راه تقاده ديال السكر. الوالدة وليت كنحس بك بحال ما بقيتيش باغا تريحي معايا، دغيا كتسرسلي. راه حيت انت كتقول شي حوايج اللي ما كاينينش، وانا عارفه داكشي منين طالع. انا راه ماشي دريه صغيرة. منين طالع؟ وا بلا ما نبقاو نضحكوا على بعضياتنا مروان، بلا ما تطيحي الباطل على شي واحد، راه هادشي انا عامر راسك. انت منين سمعتيها؟ انت كنتي في الخدمة منين سمعتيني انا كاع هذا الموضوع؟ يلاه ما كاين شي حاجة كتخبى، كلشي كيتسمع. الحمد لله. وشكون اللي قالها لك؟ انت مخلي لي قالوا الناس. سير مروان، سير الله يرضي عليك، سير ما تخليني نوض لان نكدو ليها. لا الوالدة صافي، واش انا دري صغير تولي يلاه هو هي اللي مشيتي. والمهم انا غنمشي نجيب لك الدواء. سير غنجيب لك من عندي، انا نهز لك بسطامك. واخا يلاه، ولكن ما تقولي لها والو. ما عندي ما نقول لها. سير، قال لك اش عاد الميت ما يقول قدام غسالة. المهم خليل وراه زعما راك حافظ الدار، راك كبرتي فيها. واش غديري؟ راه غادي كنبهصص لا نلقى شي حاجة في الطريق. كلشي مزيان الحمد لله. الصراحة من كيمشيو لك العوينات مشات لك الدنيا وما فيها. وهي اختي والحمد لله على كل حال. المؤمن مصاب، ما عندنا ما نديرو، هادشي ديال الله سبحانه قدروا علينا. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. كي دايرة انت يا مروان؟ الحمد لله ونشكروه، راه انت حاضر لعيشتنا. واش غديري؟ مزيانه لا مزيان، باغا والو. خويا خالد، ها انا هنا حداك. اختي بغيت ننصحك واحد النصيحة لوجه الله. اللي هي؟ مرحبا. سمعتك باغي تتزوج. وان شاء الله. قالت لي الوالدة راه كاينه واحد بنت الناس، وقلت لها علاش لا تجي تونسني شوية، راه كيشدني القنطه. اويلي يا الهبيل، انا غنصحك بحال اختك، دخلنا عليك بالله. انت مريضه من واتك من زواج. وعلاش انا ما يجيش معايا الزواج؟ واغا سمعني، انت تبارك الله كنتي مولف الزين ومولف الدريات الواعرين، دابا راه اللي جابوا لك شي وحده غتولي معايرك كتنقص منك. شكون اللي باغا دابا شي واحد عمى؟ زعما تحيرني وتنقص مني. وهادي راه ما يخصك فيها خصاص، راه تاخذ لك الفلوس يا المسيخير. والطامه الكبرى اخويا خالد اللي ما نبغيهاش لك وما نبغيكش تحط فيها. شنو هي؟ تولي الدور تا من هنا تخونك هي من هنا. ها؟ اي وتدخل عليك الصاحب تا للدار وتا ما دي ما تجيب باش غتشوفو. ما عرفتش والله، خلعتيني ملي قلتي لي هاد الهضرة. انا ما عرفتش ما خويا كنتي همه وشان، كنتي الدريه تقول لها اجي اجي سيري سيري، تولي وحده مسيرك، وماشي حتى شي وحده غتاخذها، تاخذها شي خيبوعه. الدنيا دواره. دوار. وما عندي ما ندير. اش دابا انا امي قالت لي خاصك تتزوج. ما تزربش، ما تزربش يا خالد، نصيحة لوجه الله ما تزربش، الزواج ماشي دابا خويا، ما واتاكش. صافي اختي الله يحفظك. ها انا صافي ها سير. يلا خليتك الراحة. سير سير اخويا. سلام. الله يعطيك ضوء عويناتك، الله يسهل عليك. بغيتك عمر المراة ما تدخل مع الباب الدار ولا نشوفوها. ايوا فاطمة الزهراء تحيتي يا بنيتي معانا هنا في الدار. واخا شي ما نكذبش عليك، الحمد لله كنحس بحال في دارنا. انا كبرت عا وحدانية ولقيت تبارك الله ها انت بحال مامتي ومنال بحال اختي، خويا مروان، والحمد لله ما نكذب على الله ارتاحيت وكثر. ايوا الحمد لله، داكشي اللي بغينا بنيتي. انا شوفي عطا الله ليا في ولدي خالد، وراه ما يخصك معايا حتى خير. خالتي انا خالد غنحطو في عينيا. هاك داكشي اللي بغيت. غير هو بغيت نسولك واحد السؤال. شنو بغيتي؟ هو عارف راه انا كبر منه ولا لا؟ عارف، حتى حاجة ما كنخبيو حنا على بعضياتنا. النهار اللي بغيت ندوي فيك قلت لي راه كاين وها كاين، وراه زينها على قد الحال، وراه ما في حالهمش، وراه ما عندهمش، وراه عب بوحدها، راه يتيمة، وراه كبر منك. هادشي كلشي قلتو لي. قال لي امي انت بعينتي هي عينيه، انت كتشوفي ديك بنت الناس الا كانت زينة انا صافي مشى ليا النظر، مشى ليا كلشي. وخالتي انت شفتيني بعينيك، لكن هو راه ما شافنيش. وصافي شافك الله بنيتي، نساي هادشي الله يرضي عليك، ما ديري في راسك والو. انت عيشي مع راجلك بخير، هنيه، ما تخليه معصب، ما تخليه حتى حاجة. ها هو جا عمره طويل. خالد. السلام عليكم. لاباس عليك؟ كي دايرة؟ ما كلاش حاجبك ليمن. ها لا يعني حاجبه اليسرى. اليسر. راه كنا شادين فيك المعيور. اواه واش قلت؟ لا. كتحرشي ليا المدام امي. لا حاشا خالد، بالعكس انا غير سولت على شي حوايج كنت باغا نعرفهم والحمد لله ريحاتني. ريحاتك باش؟ شوف وليدي، قالت لي داكشي اللي كنت باغا نسمع. تهلا في والحمد بنت لله. الناس وهي غتهلا فيك وانت تهلا فيها. صافي امي كوني هانيه، انا خالد انا تهلا فيها. نقولها لك قدامه، نحطو في عينيا وكاع اللي تقال عليه تخفف عليا. الله يرضي عليك. الله يحفظك والله يطول في عمرك. انا ان شاء بغيتك الله تخافيش. بغيتك تكوني عويناتو اللي ما كيشوفش بيهم انت تشوفي ليه كلشي. الله يرضي عليك. كوني هانيه خالتي، غنديرو خويا وبا وولدي وفيه كلشي. الله يرضي عليك حبيبتي، الله يرضي عليك. يلا. باين عليها بنت الناس. نخليكم مع بعضياتكم ونوض نقضي شغلي. يلا سلام. هانا وليدي. عندك تاكلي طيح. عجبك الحال معانا؟ بزاف صراحة، ومرتاحه معاك اكثر. ايوا صافي ان شاء الله باقي ان شاء الله يعجبك الحال. عندك كنضربك. لا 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 بالعكس، لا انا ماشي من نهار من اليوم هاد العكاز ما عندنا ما نديرو به. انا سيدي عكازك صافي. الله يخليك ليا. الله يخطيك انت والله يخليك ليا والله يطول ليا في عمرك. كاين شي حاجة الغدا؟ طيب شي حاجة. طيبت لك الطويجين بداكشي اللي كتبغي. انا نحط لك الغدا دابا نيت الا بغيتي، ولا عرفتي اش دير؟ يلاه معايا الكوزينة ونحطو نوجدو الغدا بجوج. يلا. غادي. بغيت نسولك فاطمة الزهراء، واش خالد قلتي لي زعما عمرك الحقيقي؟ قالت لي خالتي راه قالت لي كبر منك. لا لا كاع ما تيقي بخالتي تنتي، خالتي راه تضرب وتزقل تعاود اللي بغات. اويلي عرفتي النهار يحل عيني راه دابا كيدير في العمليات باش ان شاء الله يرجع ليه النظر، الله يشافيه لينا، الله يعطيه ضوء عويناتو. حتى واحد ما تبغي ليه ديك الحالة. لا شافك راه كتباني كبيرة صاحبتي بلا ما نبقاو نكذبوا. ولكن انا قالت لي خالتي هو قال لها ما عنديش مشكلة، عرفني كبر منه وعارف عندي حقي في الزين، ماشي شي وحده اللي زوينة. ويلي فاطمة الزهراء قداش قلتيها حقك في الزين؟ وسمحي لي على هذه الكلمة، وانت حقك ما كاينش. زعما ماشي بغيت ننقص منك اصاحبتي، ولكن بغيتك تشوفي التيتيز اللي كان كيمشي مع خالد، واخر وحده كان معاها وغا فورمتها لا شفتيها تحلي فمك انت مرا وتبقاي تشوفي فيها. اما الشعورات مدلين حتى لهنا حقيقيين ماشي مزورين، والعينين بحال هكا تبارك الله خضرين من عند الله، والحجبان غادي نخيط ما محسنين ما والو، داكشي تبارك الله الزين. انا نوريك بلا ما تدوي انت. وكل واحد كياخذ اللي مكتاب ليه. شوفي هادي راه كنصح مع هاد الشهبه، شوفي غزين هذيك. ايه هاد الصاك اللي هازه original. اش نقول لك، تبارك الله خالد كانت معطيه في هاد القضية ديال البنات. اش نقول لك، بغيت نسولك، خالد من داك النوع اللي كيهتم زعما كيبغي البنت تكون زوينة؟ ويلي غندب حناكي. زعما انا ما كنتش زوينه، راه حادقه ومقابلاه وزعما وما مخليش من جهدي معاه. واتي الراجل اش بغى بالحداقه؟ هو عمره كامل واحد المدة ومسدودين عينين، النهار اللي غيبغي يحلهم راه غيحلهم بلا شي حاجة زوينه. هو مولف الشهبات يا صاحبتي، شعرك كحل زرقاء، وما نبقاوش نكذبوا. دوزي دوزي باش غيمات الماء، دوزي. لا لا، وما ما عرفتي ان شاء الله يتقبلني لا لا لا. ونعجبو. لا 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 لا، خالد انا وياه بحال الاصدقاء، قريبه منه انا بزاف، كان كيعاود ليا كلشي. ما عاودش لك شي حاجة عليا؟ لا بالعمى، صراحة كان كيعاود لي على البنات ومازال كيتفكر دوك البنات وفي بالو داك الزين ودوك الفورمات، هذاك الشيء اختي اللي كيعاود ليا. واش نقول لك، انت علاش ما قلبتيش على واحد بعينيهم قاد بحالك بحالو، بعدا شافك حتى لا قبل عليك شافك، علاش يا اختي درتي بحال راسك الضحك؟ واش انا اختي انا لقيت كون لقيت كاع ما نتلاح هاد وانت اللوحة. انت صراحة كبيرة ف l'âge وكبرتي او 45 راه بزاف. المهم انا اختي انا بيت نشوف شي حاجة اللي احتاجها خالد. اسير. وانا شوفي فكري تشهبي شعرك، هادي ممكن. جاي. خالد كيبغي شعر شحال؟ ويلي زعر ما كيبغيش هاد الصباغات ديال دابا، كيبغي ال naturel. واخ اختي، شكرا. سير حبيبتي. شكرا. من تسالي دوزي معاك واحد الشفيفه للدار. يا ربي هادشي اللي قلت ليه يقرفها، يا ربي وتهز راسها وتمشي في حالاتها. وبالي يا مروان، راه بغينا نخرجوا الصاحبي. حنا نخرجوا خويا خالد. ديما معطل، سبحان الله. واسمع، بغيت نقول لك شي حاجة على قوة الله اكبر. واش باغي تقول لي؟ هذيك اللي تزوجتي بها دابا، انت راه ما شفتيهاش كيفاش دايرة. كي دايرة؟ اخويا خالد كون رجع لك البصر ديالك مع تبارك الله انت مولف في الزين، الطولة والجريده والحداقه، والله اخويا كون شتي هذيك تصيفط لدارك. ما فهمتش. وتا الوالدة رجعت لك باش تصدق، عرفتي شكون غيقبل عليك بيني وبينك لما كانت شي وحده اللي ما فاهمه يتشاف؟ ها. ولي قالت لي امي، قالت لي راه زوينة وظريفه. شوف. وصراحة هي كتعرف تهضر ومؤدبه، ما نكذبوش على سبحان الله راسك. العظيم، كاع يقول لك كتهضر معاهم في التليفون وعمرك شتيهم كيبانوا لك زوين، نهار كتشوفهم خيب من ياع. وبيني وبينك راه تسرعتي في هاد التزويجه اخويا. انا خويا كتعامل معايا مزيان. وراه بطبيعة الحال تعامل معاك مزيان، علاش مالك انت؟ فلوسك وبخير بخميرك، خاصك وحده تكون capable ومراة وزوينه و beau gosse. اه مروان خويا، انا راه ما شكون غتقبل عليا؟ شكون؟ الله يهديك. دير كون فيا انا. خلاتني امي نزوجك كون جبت لك وحده ناضيه. وانت ما قلتي لي والو، دابا الحمد لله على كل حال. وقلت صافي. ليها. بحال بحال. بحال بحال، هذا عويل بلا شفت اللي قال لك شي حاجة تقبل بها، راه قلت له هذا خلينا هنا نزوجو، انا اللي غنعرف خالد اش كيبقى يعز عليه الزين بحال الوالد الله يرحمه. ولكن هي بقات تقول لي واه دخل سوق راسك، ديها في راسك، انا ومانا راه درنا كاع في جهدنا باش ماشي نزوجو وحده مشكل. اللي مزيانه، في الاخر هو جاب لك وحده ما خلاني ساكت كاع. ياك شوف، تهلا في الوالدة وتهلا فيكم وتهلا فيا، واخا تكون خايبه، راه شتيني انايا زين، انا راه خايب. خالد وقع خصك تبخر. ها؟ خصك تبخر. ودابا يا مروان اقول لي، ها انت قلتي لي خايبه، شنو غندير ليها؟ نطلقها؟ ماشي هكاك. اه. عرفتي بغيت نقول لك شي حاجة وحشمت والله اخويا. شنو هي؟ ما تخلعنيش. اختي اخويا، شي نهار وقع لك معايا شي مشكل وتمشي وتزيد وتخليك ايه؟ ما كنظنش، واقيلا ما عرفتش اخويا. هو ماشي مشكل، يلا. ماشي يلا نخرجك مشكل. شوية بعدا تسارع مع فين مراتك. غديني؟ فين؟ يلا معايا. ولا تتقول لي فين؟ حيت تقول لي ديك البحر وداك النهار كاع ما بقيتش كديتيني للبحر، كاع كذبتي عليا. واخا دابا غنديك للبحر، كون هاني. وتلقى يسلمها. هانت. شوية البرودة. شكون داير هاد ال disque عزيز عليا؟ ايه ماشي ملي كتبركي معايا كديري ديك هبل تربح وكديري ديك هوكا تشوفي عهوك، وملي تبركي مع فاطمة الزهراء تبركي دو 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 دو, دو تعمري الدريه، تفرقي على ديك اليتيمة ما كبر واحك وبعيطاتك بنيتي، مالك؟ مالي يا صاحبتي، وكنت حتى انا وياها ويلي. وسيري. بغيتي تحرر فيا العيش انا ومرت لوسي؟ شوفي فيا، راني كنعرفك، راك عجينتيني، راكي جيتيني عبزقوله، سمعتيني؟ على اساس دابا كبرت. راكي مسحولة. كبرتي وشرفتي، سيري ديها في راسك. سيري قلبي على ولادك، سيري جري عند الطبيب. ونشرف تنعيه وما نكونش بحال ديك العقيصه اللي جبتي اختي. دخلي سوق راسك أويلي. وباغيها. عرفتي عنقها مكمشه وتكميشات، واحد ثلاثة تكميشات. انت يلاه سولتك. ويلي شوف خالد، شوها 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 شوها، مازال وجهها باقي. قلت كل واحد دخلي سوق شوية. راسك، تي دخلي سوق راسك، الراجل باغيها، تي ما كي جبات العوافي مالك. ويلي خالتي، تي جبتي لخالد، خالد راه عزيز عليا وايام الجمل تمن السياتيك في هذيك راه صحتها مشات، هذيك عندها تولد الاولاد، ولادنا حتى حنا اللي باقيين غات صغار. ولادهم اختي، رانا اللي حابساها دابا، كصبري تندير لولدي العملية، اما هي كرا والدت كيتك انت يا خلاك سما كيبقى فيك الصلعه. كيتك انت يا خالتي، وسمحي لي على هاد الكلمة، انا راه كنحترمك وما كنبغيش لا نقلل منك. باينة. دخلنا عليك بالله، دابا هي اللي جاية وشارفه وما عندها لا حماد لا محمد حتى واحد من تريكته، كنا راه دايرة خالد دفة ودايره العجب. باص داك دخلنا عليك بالله، بغيتي شي قبرك وما عندوش الحفار. انا بغيت اختي يجي شوكه. ما غايجي لا شوكه كتير، الروضة ما غتقبلكش نهائيا، غنشوفوا عا شي زبالة ونلوحوك فيها. واش الدريه كتخرج مسكينه حتى كتفوت الباب، ها الحمام نديوها ليه بزز. واش المراة كتحظى يا الهبيله؟ وباصلك باصلك، واش عمرها عتبت الباب وخرجاتو؟ كطلع للسطح تخرج للزنقه تمشي لل pharmacie. فين عمرها مشات؟ ما كتكذبي مالك، عمرها ما خرجت. ملي كتكوني انت خارجه راه كتبعك تخرج هي. كدابه شي انتي كدابه، ودخلي سوق راسك، سمعتيني؟ انا خالتي انت ما قبيحة تبقايش فيا. ديري الفتنة. انا كنحترمك، انت كاع ما كتحترميني. حيت ما انت يا كنبغي نقول فاتينه عاوتاني. كديري الفتنة. مروان. كديري الفتنة في عباد الله، تقي مولاك، راه حرام تعجب ديال اعراض عباد الله. عرفتي ربي ما يشوفش فيك شي انت، ربي والله ما يشفع فيك كاع داك يشوف فيا الحمد لله، ما كنجبدش اعراض عباد الله، ما نعير عباد الله في ظهرهم. كنتي داويه فيه ما مخليه. لا اختي سمحي لي بزاف عليك، تيجي تقابلي معايا انا دابا، نوضي. صافي صافي صافي. الله يلعن جد والديك الكلب، انت تتعاطاي معايا. فاطمة انا دوي انت الاول. دوي انت الاولى. لا بحال دوي انت الاول ولا ندوي انا الاولى؟ ماشي مشكل، les femmes d'abord. ايوا ربي يخليك اخويا مروان. الصراحة انا كنشوفك انت قريب لخالد بزاف، خوت وصحاب وكل شيء، وصراحة كان عندي واحد الاسئلة كنت باغا انا حشمت نسولهم شوفي لخالد. الاسئلة ديالك اللي غتقولي لي انا غادي نقولهم لك، حيت انا فاهمك شنو باغا تقولي لي. بحال تقولي لي زعما واش خوك خالد واش عمر دورك عليا، ياك؟ سبحان كنت باغا الله. نسولك زعما واش عمرك قال لك عليا شي كلمة ولا عارف، بغيت انا نعرف نتاكد. انا ما غنخبيش عليك، انت بنت ظريفة وزوينه والله يعمرها دار، ما غنخبي لك حتى شي حاجة. زوينة كيقولها لك خالد؟ ما كيقولهاش ليا، كيقول العكس، تيقول لي انا ما عرفت كيفاش تزوجت بهاد السيدة هادي، واخا ما كيشوفش يقول لي كنحس بها باللي ماشي الذوق ديالي، كيقول لي الوالدة جابتها ليا وصافي انا ما باغيهاش، وحتى ملي كنكون جالس حداها ريحتها ما كتعجبنيش. بصح؟ خصك تبدلي البارفان واقيلا. وكيقول لي شعرها فيه شي ريحه ما عرفتش انا الصراحة، واخا انا جاتني ريحه عادية، وهو كيكتشف فيك شي حوايج اللي صراحة هادشي اللي كاين اللي قلته لك، وسمحي لي وما دارش مني قلة الصواب، انا بغيت نصارحك بالحقيقة. بالعكس راه ما كذبتش، ما انا عمري ما غنوصل للبنات اللي كان كيعرف، قالت لي تبارك الله وشفتهم بعيني كيفاش دايرات. لا يوريك البنات اللي عرف خالد كي دايرين. ولكن هادشي قبل ما يدير، قبل ما كل وحده قد النخلة. قد النخلة؟ يعني انا طول مني. فاطمة الزهراء كل وحده قد النخلة وشعرها تبارك الله بحال الورق ديال النخلة، شهب وعامرين وطوالات وزوينات، وبحالك انت يا فاطمة الزهراء بيني وبين ديك البانطوفه، قدمك في البانطوفه وقدمك في الارض. خالد راه خويا كون شافك على اليمين تيجري عليك. انا عارفه خوك كاع ما يستاهلني ويستاهل ما احسن مني. نزيدك بيجامات ديال النمر وديال السبوعه اللي كيلبسوا دوك الدريات اللي كان كيعرف خالد، بحال كنت يا فاطمة الزهراء ريحتك كي القط وما ديرهاش مني قلة الصواب، راه كنقول لك الصراحة. هادشي راه ماشي اللي قلتو، خالد اللي قالو. انا ريحتي خايبة. ايوا فاطمة الزهراء بيني وبين خالد قال عليا هكا. خالد ما كذبش الصراحة فاطمة الزهراء، وليت دوري شوية بحالتك، دوري بحالتك شوية. خالد على اللي ما يكون حي، يكون رجع ليه الله البصر ما يبقى يشوف، كون جرى عليك شحال هادي وصلت لك حوايجك لداركم. عندك الحق، انا راه كنظن نتهلا في راسي على قد المستطاع. ما بالي تهلاو ديال فاطمة الزهراء، ما بالي تهلاو على هادشي اللي غادا فيه، غادا في الخسران مع خالد. ياك نهار يشوف عيب يحل وبدا يشوف بعينيه محال غادي يقبل. وهو راه كيحس دابا قبل ما يشوف، لا شاف مشكلة. وشنو ندير؟ نقول ليه يطلقني؟ انا راه ما نتقبلش الا رجع ليه يشوف وشافني بيني وبينك سيري بكرامتك. احسن ما يقولها لك هو خالد تولي شادك شي جلطة ولا شي حاجة. عندك الحق، عندك. سمحي لي وما ديرش قلة الصواب، انا اللي غنوض باش نخليك تكالماي تراجعي هادشي اللي قلت لك مزيان، والله يقدرنا على فعل الخير. حوايجي ما فيهم والو يا ربي. انا داك السيد بغيته يا ربي ما تنجحش ليه العملية يا ربي، باش ما يشوفش ويبقى معايا يا ربي، يا ربي ما تنجحش هاد العملية يا ربي. يا خالد صافي غدا ان شاء الله عندك العملية. وان شاء الله دعي معايا نجح ليا العملية ويكون الخير. راني فرحان ان شاء الله، وشحال وانا نتسنى في هذا النهار. عارفه خالد، عارفه شحال انت كتسنى في هذا النهار باش دير العملية. ايوا واش غدير؟ وفرحان، بغيت نقول لك فرحانة ليك، ولكن مالك؟ الشك ماشي هي هذيك. لا أشنو والو كاين؟ بالعكس فرحانة. ياك ماشي واحد قال لك شي حاجة ولا؟ لا لا بالعكس، غير فرحانة حيت غدا ان شاء الله ربي يكرمنا ورجع لك الشوف. ان شاء الله يا ربي راجع ليا الشوف، هذاك هو النهار الكبير، وغادي نصدق ان شاء الله ونزيد ندير الخير على الخير. خالد. بغيت نسولك واحد السؤال محيرني. سوليني، مرحبا. ان شاء الله الا رجع لك الشوف وباذن الله غادي يرجع. ان شاء الله يا ربي. غتقبل عليا مازال؟ ها؟ غتقبل عليا واخا كبر منك وما زويناش بحال الناس اللي كنتي كتعرف؟ اش نقول لك، وحنا عند الله فاطمة الزهراء، ما نقولش لك اه وما نقولش لك لا، على حساب. انا كنضحك معاك. ان شاء الله ربي دابا يدير تاويل ديال الخير وترجع لك ان شاء الله. ترجع لك وما الشوف. ديري فينك، ما ديري في بالك والو، يكون غير خير ان شاء الله. انت اصلا ظريفة ظريفة صراحة، والله الا ظريفة، يكون الخير ان شاء الله. ان شاء الله، الله يسهل عليك. الله يحفظك. وان شاء الله كلشي يدوز بخير وعلى خير. ان شاء الله. واخا انا راه مخلوع ما بغيتش نمشي. لا لا ما تخافش، لا ان شاء الله يكون خير. ولكن غادي خاصك نمشي ان تمشي. شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. تقدري تنوضيني الله يحفظك؟ نوض من هنايا، جاتني بحال شوية القنطه في هذا البيت لا، عندك في الزم. واخا انا سد الشرجم. لا. ها هو اللي نوصيك، تهلا في راسك. صافي كوني هاني. ما تبقايش تسدي الشرجم في هذا البيت، عندك فيه الصهد. واخا. صافي. انا نعاونك. يا الله حفظك. يا ربي يا ربي لا دعيت ليه ما تنجحش العملية، نكون كنظلمو، كنظلم حتى راسي. اش غندير يا ربي؟ نرجع ليه الشوف غيقبل عليك ما غيقبلش عليك. اللهم خلي بكرامتك واحد شوية وخسري في حالاتك احسن ليك. غيجري عليك غيجري عليك. يلا وليدي. امي، امي. وليدي. عندك تنساي شي ورقة ويردونا حتى لهنايا. لا، ها انت في ما بقى غادي جاي. كلشي بلاتي نشوف. شوفي تاكدي مزيان. ها التصاور، الراديوات، كلشي وليدي. الورقة باش غادي باش نوريك حتى انايا الورقة باش غدير العملية. امي، صافي الورقة الاخرين بغيت كاينين. نسولك. وليدي. مروان علاش ما بغاش يمشي معايا؟ ولاش غادا معانا مرتو؟ هو خليه يمشي لخدمته، غادا مرتك. لاش وليدي غنبقاو نكثروا؟ راه هما سبقوني لتحت، هبطوا لك حوايجك. ما كون غابركم مشى معنا، غا هو اللي راجل. لاش خليه يمشي لخدمته؟ حتى هما راه غادي يمشيو معايا، تنحطوك ندخلوك، عاد تخرج من العملية هما يجيو وانا نبقى. راه مرتك عيات معايا خليني نبقى، قلت لها لا عسيري للدار. امي انايا غادي بوحدي مع العيالات راه حشومه. غادي يلحق علينا، راه غادي عيب بوانتي بخدمته ويلحق علينا وما قدرش نهار يصبر مع خوه. راه غادي يمشي وليدي. الله واش غنديروا وليدي؟ الله يرضي عليك، اش نبداو نوضوا في الصداع على والو؟ لا. انا مهمتك، انا راه فيا كلشي. صافي امي ما تبرصتي ما والو. صافي الساعة ما تخرجش باش ما يطلعش لك ال tension تاني. داك النهار رجعوا لك على قبل ال tension، والله يرضي عليك ما تعصب ما حتى حاجة. صافي دابا انا مزيان، صافي انا مزيان؟ مزيان. يلا الله يرضي عليك يا ربي. انا بغيت نرجعك ان شاء الله هاد المرة ثلاثة العمليات، الله يجعل البركة ان شاء الله. هذه اخر مرة بغيت نرجعك الوليدي، نجي نرجعك عويناتك محلولين. الا بغى لي الله ان شاء الله. حنا كنطلبوا الله غادي نشوف، ما بغاش لي الله راه ما عندي ما ندير. هذه هي الاخرى ما نبقاش صافي. ونتمنوا عند الله تكون هذه هي الاخرى ان شاء الله، وتكون بشي نتيجة. صافي. يلا بلاتي بلاتي، نسيت صافي، تسنى. امي ديما ناسي. وقف هنا، انا جاية. ديما ناسي. وقف امي. ناسي. عمرك شي نهار ما نسيتيش. وعاد تسنى. تعيري فيا انايا. فين هما هاد الوراق؟ هما الوراق. يلا امي. بلاتي، الصاك اللي فيه هذاك وليدي، قلت لك عوقف عوقف، الصاك اللي فيه الفلوس. سحب لي حليتي الباب. ويلي راه شي أمي. صاكي. عب شوية، تعب شويه، قلت لك ما تستريساش، عب شويه. حلا لي الباب، حلا. زيد زيد، عدل عدل، زيد زيد، بشوية بشويه. وقف هنا، وقف هنا، بلاتي صبر، وقف تاني، دابا طيح في الدروج. الصراحة راه ما كذبش على اللي قال لك خصني راجل يمشي معايا. تسنى. يا ربي ما تنجحش لي العملية وديها منال. حنا مشينا وجينا وقفنا معاه في سبيل الله، ولكن ما بان ليا بو نجاح. اش من وقفنا منال بيني وبينك؟ انت لك ما نجي وانا لك ما نجي. بعد بالك دابا ما غيتلاقى ولا نجحت لي العملية غتعجبو فاطمة الزهراء، انا متاكد. تعجب؟ واش من نيتك؟ فاطمة الزهراء اش فيها ما يتعجب؟ راه البروتوكول باينه، شوف على حقيقته، حقيقته ما يكون فايقه في الصباح والله ما تكمل فيها الشوفه. وراه خالد عز على البروتوكول ديال البيله. لا لا، كان كيمشي مع الزينة مروان، ما نبقاوش نكذبوا. بيني وبينك. الشهبه البيضاء الطويلة المجردة. منال فاطمة الزهراء هي عندها حقها بالزين وما نكذبوش، يعني خالد الا مشات شافها بعوينات وغتعجبو. واخا ما ومهلية فيه، ومهلية ما في تدويش أمو. ليا على مقاده ومصايبه. لا. دوي ليا ملي كتشوفها يلاه فايقه زوينة. وانا ليش بحال 45 عام شارفه، ويلي، وخالد باقي صغير، ما باقي ما مكملش 30. الله جيب شي. ومنال راه العمر راه مجرد رقم. خالد عاجباه دابا، عساك مشات شافها مهليه فيه، مهليه في امو. انا اللي الدراري بيه. كنعرفو كان زهواني وابو بنات، غيتحلوا لي العينين ويرجع كما كان. دابا حنا كنطلبوا الله ما تنجحش لي العملية ولا كنرجعوا نطلبوا الله تنجح ليه؟ حنا كنشوفو هك وهك، راه عندنا رجل هنا ورجل لهيه. مشكلة مشات تنجح لي العملية غادي تقول لي فاطمة الزهراء اللي قال لي خوك اللي قالت لي منال، وحنا غنوليو مع خالد في المشاكل. واباغ على هاد الهضرة غتقول لي نخرجوا نكريو نخرجوا نديرو، وراك عارف خالد هنا سخي، قلتي لي جيب كيلو جيب 10 كيلو، اما كاينش بحالو، كنكذب عليه نقول ليه حكا راه ليا الفلوس حتى ما كتشوفش ما تخرجش الاخر، وكندي الصريف وعايشين معاه كايلين معاه. بيني وبينك درنا غلط كبير انا وياك. انت اللي درتي، انا ما درت والو. طيب رجع شنو اللي درت؟ قلت لي خوك، انا خويا بعيدة عليكم. كان عليا انا ملي كتسولني فاطمة الزهراء على خالد نقول لها راه الله يعمرها دار، وانت خالد ملي يسولني نقول لها فاطمة الزهراء يعمرها دار، انا كنشان شي السلوكه. ها هما دابا غادي نعرفوا الحقيقة كاملة لبعضياتنا ونوليو حنا اللي ما مزيانينش. مروان بغيت نسولك، انت ما كدير الحاجة وكيتنادم معاك الحال، بغيت نفهم مالك. بسيف تندم على الحاجة، انا عارف شنو غادي يوقع لينا. غتبعني وسكت، غتبعني وسكت، ما غتنجحش العملية وما غتعجبوش اصلا فاطمة الزهراء، اش فيها ما يتعجب؟ ما تنجحش العملية بانك انت اللي كتديريها لي. منال خليني نبدل والله يرحمك الوالدين، طلب الله ما تنجحش لي العملية. قفقاف الاخر قفقفه من جنابو. حبيبتي الحمد لله. ولا لا لقيتيني جيت لدارنا، قلت ندور بها شوية نجمعها ونمسحوا الغبرة، تفكر في ريحه الوالدين. واش نقول لك، والحمد لله تا واحد ما خطاوه المشاكل حبيبتي، وها الناس الله يعمرها دارو ميسورين، وراكي عارفه ضروري من المشاكل، اللي ما عنده القليل عنده الكثير. الحمد لله حبيبتي، الله يطول عمرك، الحمد لله. يلا حبيبتي سيري، الله يسهل عليك، الله يعاونك. سمحي لي فيما نجي نعاود لك المشاكل والهم ديالي. يلا حبيبتي خليت لك الراحة. الله يدير لي شي تاويل الخير مع خالد يا ربي، ما وليت خايفة يا ربي لا يشوف ولا شي حاجة اللي درتيها يا ربي من عندك الزوينة. وعلى سلامتك وليدي، الحمد الله يسلمك. لله يا سيدي ربي، الحمد لله. على سلامتك. فاطمة الزهراء. الله يسلمك يا فاطمة الزهراء. قولي لخالد على سلامته. رجع لي شوف. بارك اخويا، حيد داك التمثيل، بارك حيد، ما يشعل البركة. فاطمة الزهراء. ها هو الحمد لله ولدي رجع بعوينات وكيشوف. على سلامتك يا خالد. الله يسلمك وينجيك بنيتي. على سلامتك. علاش ما جيتيش للسبيطار؟ شحال تسنيتك؟ بقات في الدار كتجمع الدار وبقات. بقيت في الدار. عارف الناس جايين كيصايبوا في الحلوى ويصايبوا في مال كيزيد يقرب حدايا، مال كيجمع حوايج لابسه حوايجك، فين غادا؟ نقول لك الصراحة. ما كيك لاباس. ويقول لنا بنتي هو راه ملي فاق من العملية هو فين هي مرتي، فين هي مرتي، فين هي مرتي، فين هي مرتي، ما سكتش. انا راه جمعت حوايجي باش نمشي. حتى انا عارفك غتجري عليا وغتطلقني غتطلق. خالد اللهم نمشي بكرامتي. شنو درتي لها؟ ما درت والو. انا عارفه ما باغينيش ويلي بنتي وصبر معايا. شكون اللي قال لك بنيتي هذا الشيء؟ كلشي كيقول لي هاد الهضرة باللي خالد ما مرتاحش معايا وما حاملنيش. كلشي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذه ما غتكون عاديك الابليسه ديال مرت لوسك، ما ديش عليها بنيتي. حتى خوك هو انت هو. سولته وقال لي كيضل يقول لك ريحتها خانزه وكلشي فيها موسخ. أعوذ بالله. انا ما عمرني قلت ليه شي حاجة شوف كاع. بنيتي خالد والله ما قلت ليه شي الا ما حاجة. بغاش الحاجة راه ما بغاهاش، واخا تنطبق السما مع الارض. بالعكس انت هزيتي بيا وكبرتي بيا، الله يرحم لك الوالدين. علاش دايروا بحال هكا هادو؟ هو ملي فاق من البنش هو يسول عليك وقال لك انا بغيت ما يحيدوا لي الطبيب الفاصمه حتى نشوف مرتي هي الاولى. خالد واش بصح غتقبلني كيما انا؟ عارفه راسي ما زويناش ولكن هادشي اللي عطاني الله. زين زين القلب. شو انتي وقفتي معايا، بالعكس ما خلصانيش نخليك، انا معاك. وهادوك انا غنوريهم هادشي كامل اللي داروا. شتي؟ الله يسلمك.